بسم الله الرحمن الرحيم. نقدم لكم اليوم الكورس الأول من نظام الهيل 9 المرتبط بنظام الكالينكس والخاص بدورة الاي تي سكيورتي حماية واختبار الاختراق. طبعا سوف نتعلم في هذا الكورس كيفية بناء نظام أساسي قوي وصحيح، ونحن نعلم ومتفق عليه أن الكالينكس العيب فيه أنه غير قادر على تنصيب العديد من البرامج المشهورة التي يحتاجها الكثير، ولكن من خلال هذا الكورس سوف نتجاوز هذه العقبات بحيث مستقبلا تجعله النظام الوحيد في حياتك والأساس في عملك من ناحية الحماية، اختبار الاختراق، البرمجة، التصميم وإلى آخره. للمشاركة والاستفسار التفاصيل تجدونها أسفل الفيديو. لا تنسوا الاشتراك في القناة ولايك ومشاركة للفيديو حتى يستفيد الآخرين. تحياتي لكم.